ايه بقى الامبورتنس بتاع الكربوهيدرات؟ الانرجي to obtain energy. Living organisms obtain the energy stored in carbohydrates during digestion. زي ما حكيت لكم كده موضوع الستارش والجلوكوز المالتوز والجلوكوز. When glucose molecules are oxidized inside the cell، فين؟ في الميتوكوندريا بالذات. يبقى الميتوكوندريا خلاص احنا قلنا، شفتوا الفيديو لما الجلوكوز موليكيول دخل الخلية، طب هيبتدي يتكسر ويحصل له اوكسيديشن فين؟ في حاجة او في اورجانيل صغنن اسمه ميتوكوندريا، يتكسر ويعمل ريليز للانرجي ويدينا كربون دايوكسيد اند هيدروجين. تاني وظيفة storing energy. مين storage هيبقى في شكل ايه؟ starch in plant cells، glycogen in animal muscle cells and liver cells. طيب building cells، عندي cellulose in plant، chitin skeleton of insects and اللي هم الارثروبودز والcrustaceans as receptors on cell membrane. ايه ده؟ في receptors على السيل membrane من الكربوهيدرات؟ في الانيمال سيل، ايوه هنقولها لما نتكلم على البلازما ممبرين او السيل ممبرين، والريسبتورز دي عشان تستقبل ايه؟ تستقبل اكل، تستقبل هرمونات، يعني هنتكلم فيها ان شاء الله. طيب الرول اوف monosaccharides in energy transferring process inside the cell، ودي هنشوف عليها فيديو كمان شويه بس نفهمها مع بعض. انا عندي البطل بتاعي اللي هو مين؟ الجلوكوز، وهو الميجر سورس اوف انرجي فور سيلز. بيحصل له oxidation inside the mitochondria زي ما شفنا في الفيديو اللي فات. stored energy في الكيميكال بونز بتاعت الجلوكوز released to be stored in adenosine triphosphate ATP adenosine triphosphate. طبعا الفوسفات لينك اللي هي البوند اللي بتتكون في الاي تي بي بتبقى هاي انرجي بوند، تمام؟ فمعنى يتخزن فيها طاقة، هي بتستحمل كميات طاقة مهولة تخزنها فيها. طب اشمعنى الاي تي بي؟ تخيلوا يا جماعة الخلية دي السيل اللي هي بتاعت الاورجانيزم فيها ريليزد انرجي ماشية كده مع نفسها، عمالة تخبط في كل حاجة ممكن تدمر الدنيا. انما لما تتحط جوه فيكل او تبقى منقولة سيفلي من مكان لمكان جوه الخلية، بتتسلم بالعقل للأماكن اللي محتاجاها بس من خلال ال ATP، أظن طبعا هتبقى إيه؟ ما فيهاش أي loss، هتبقى transferred very safely. لذلك ال ATP ده transferred the stored energy into other places in the cell to be used. تمام؟ في إيه بقى؟ يعني هو السيل عايزة الانرجي ليه؟ performing all vital processes inside the cell. احنا متفقين ان السيل كيان كامل بتعمل كل العمليات زيها زينا كده. السيل الصغننة دي ما اقدرش اقول على حاجة ان هي كائن حي الا اذا كانت السيل بتاعتها سواء مونو واحدة بس كائن حي وحيد الخلية، او كائن حي عديد الخلايا زي حالتنا كده، يقدر يقوم بالوظائف بتاعته. طب ايه الايكويشن بتاعت السيلولار ريسبيريشن؟ ايه السيلولار ريسبيريشن ده؟ ما هو ده اللي احنا بنتكلم عنه، وده التنفس الخلوي، ان الميتوكوندريا تاخد الجلوكوز او يدخل جواه الجلوكوز وتكسره، بتعمل له اوكسيديشن رياكشن زي ما احنا شايفين كده، تغرقوا اكسجين 6 موليكيولز من الاكسجين عشان تكسر كل الروابط اللي ما بين الكربون والهيدروجين والاكسجين، وتستخلص منها الطاقه وتحوشها في الاي تي بي او الفيكل بتاعه الانرجي، وترجع لنا الحاجات الاساسيه اللي دخلت اللي هي الكربون دايوكسيد والووتر اللي جت من النبات اساسا عشان تتحوش في الموليكيول بتاع الجلوكوز دوت، زائد الانرجي. يبقى الانرجي دي في الاول وفي الاخر عباره عن ايه؟ عن الصن انرجي، الصن لايت انرجي اللي اتحولت من بوند لحد لما وصلت للاي تي بي. تمام؟ طيب الكربوهيدرات derivatives are involved in reproduction وفي الاميون سيستم وفي البلاد تايب and blood clotting. يعني الموضوع مش مقتصر على شوية سكريات يا جماعة، ولا معلقتين رز بناكلهم، ولا تي شيرت قطن بنلبسه. ده الموضوع اكبر من كده بكتير، ووظيفتها جوه الخلايا. مشتقات بتاعتها ايه؟ هي المشتقات بتاعتها ممكن الكربوهيدرات دي تتحد مع الدهون، ممكن تتحد مع البروتينات، تمام؟ فتعمل لنا مركبات مهمة في عمليات حيوية زي ايه؟ زي الريبرودكشن التكاثر، زي الدفاع عن الجسم الاميون سيستم، زي البلاد
التايب بتاع البلد بتاعنا، ونحدده البلد كلوتنج، الفاكتورز بتاعه البلد كلوتنج، ان حد يتعور وتيجي تحصل تخثر في الدم او تعمل قشره كده عشان تقفل المكان اللي اتعور ويقدر يحمي نفسه ويعالج نفسه. هنا فيديو كمان هيوضح لنا موضوع الادينوزين ترايفوسفيت، وهو بيتكون من ايه، وهل هو اورجانيك موليكيول ولا لا، وبيخزن الطاقه ازاي وبينقلها ازاي. The molecule adenosine triphosphate, or ATP, provides the cells of all living things with chemical energy. ATP works as a shuttle, capturing energy from the breakdown of food and transferring it to the parts of the cell that require energy to run their processes. ATP نسمينه is vehicle or comprised of shuttle. 3 main structures: adenine, ribose, and a 3-phosphate chain. يبقى هو في رايبوز وفي ادينين وفي ترايفوسفيت اللي هي PO3. فاكرينها PO3 المجموعة الظريفة دي. Bonds between the phosphates contain available energy. When the bond between the second and the third phosphates is broken by the enzyme ATPase, this energy is released. Energy is required for all of the cell's activities. This includes visible activities such as muscle movement when running or talking, as well as those that cannot be seen by the human eye, such as the nerve impulses involved in thinking or feeling. يبقى الانرجي دي احنا محتاجينها من الحاجات اللي احنا بنشوفها بعينينا، زي الكتابة والجري والحاجات اللي زي كده، والحاجات كمان على السيلولر، المستوى السيلولر ليفل اللي احنا بنشوفهاش، زي النيرف امبولسز اللي هي النبضات العصبية اللي بتوصل الاحساس وبتوصل اشارات. طيب بعد كده نيجي بقى ازاي نقدر نعمل ديتكشن للشوجر. احنا عندنا الشوجر دوت موجود طبعا بانواع كتير، واحنا لما نيجي نعمل ديتكشن للسمبل شوجر بنختار ريديوسينج شوجر اللي هو الجلوكوز. فبنعمل ايه؟ هنعمل حاجه اسمها فير تيست يا جماعه. فير تيست ده احنا بنثبت فيه كل الفاكتورز، ونعمل ايه؟ اكسبيرمنتنج على الفاكتور الوحيد او الحاجه الوحيده اللي احنا عايزينها. فانا لما بقى عندي 4 تيست تيوبس، وكل تيست تيوب فيها حاجه، واحده فيها جلوكوز سوليوشن، التانية فيها ستارش سوليوشن، واحده فيها ايج البومين، والاخيره فيها ديستيلد ووتر. وهقول لكم ليه الديستيلد ووتر في الاخر. التلاتة لونهم او الاربعه سوري لونهم زي بعض، colorless تقريبا. ستارش سوليوشن بيبقى مهضوم بطريقه معينه كده او متعالج بحيث انه يبقى ايه colorless، حتى لو ان هو opaque white فبرضه نوعا ما هو زي السوائل التانية اللي حواليه. طيب انا شايفين الفوليوم بتاع الحاجات اللي انا بختبرها او السامبلز بتاعتي قد بعضه ازاي؟ مش ده عامل من العوامل؟ الاربعه محطوطين فراك على نفس المستوى، ده كمان عامل لازم اثبته عشان اعمل الفير تيست بتاعي. امال انا بختبر ايه؟ انا بختبر حاجه بتقولي او ثيري بتقولي ان انا لو حطيت البلو بندكت الريجنت بيبقى لونه ازرق على الريديوسينج شوجر او على الجلوكوز، وسخنته في شويه ميه، حمام مائي مش على النار، في حمام مائي مش نار مباشرة، هيتحول لونه زي ما احنا شايفين كده. دي تجربة حقيقية تمت في المعمل، للون الأورنج، من البلو الكلير بلو بيبي بلو جميل جدا وكلير، ونشوف من خلاله للأوبيك أورنج. طيب ايه بقى العامل المهم جدا اللي هقدر اقارن ما بينه؟ انا عارفة ان ده ديستيلد ووتر، انا عارفة ان ده مية نظيفة، ديستيلد يعني نظيفة مفيهاش اي تريسز لأي حاجة، بيور ووتر. جبتها ليه؟ علشان يبقى عندي نيجاتيف كنترول بقارن بيه. انا عارف كويس قوي نتيجته ايه، عشان لما يطلع اي تغيير في اي تيست تيوب من اي سامبل من اللي فاتوا اقارن واقول والله لا ده انا عندي الاساس هنا اهو ما اتغيرش او اتغير، وهقارن ما بين الحاجات التانية. يبقى انا هحط التيست تيوبس من 1 ل4، احط في كلهم 2 ملي من السامبلز اللي احنا اتفقنا عليها بالاضافه للووتر طبعا في تيست تيوب الرابع، وهحط 2 ملي من الرياجنت بتاع البنديكت بلو بنديكت. بيحصل كيميكال رياكشن معين في وجود هيت سلايت هيت علشان خاطر يحول لي اللون من البلو للايه الاورنج، واحطهم كلهم في ووتر باث فور 5 minutes وهبتدي اشوف النتيجه. يقول لي البلو بندكت reagent ده used in detecting simple sugars in various food and urine samples. تمام. طب اشوف التفاعل ده شكله عامل ازاي. Okay, food test for reducing sugars. You need test tube, right? Test tubes.
the actual experiment. You need some glucose, 10 ml solution, glucose solution, you need 10 ml of water, and what we call Benedict solution. So you add 10 ml of water, you 10 ml of glucose solution. You add a few drops of Benedict solution. You stir it a bit, and if you want to see the actual experiment, you need to put it in a water bath at temperature 70 degrees. شايفين التشينج اوف كولر يا جماعه؟ شايفين الديفلوبمنت بتاع الكولر مقارنه بالكلير بلو. هنا ما اتغيرش، ما حصلوش اي حاجه، وهو ده الهدف. هنا بيعمل فير تيست وهنا بيقارن. خلاص، مقارنه مباشره، مفيش اي سامبلز تانية. So this is a positive test. Here you are in presence of glucose, and here's your control. تمام. طيب، تاني حاجة هنعمل ديتكشن للستارش. طبعا احنا هنجيب ايودين سولوشن لان هو ده الحاجة اللي بنقدر نعمل بيها ديتكشن للستارش. الايودين ده يا جماعة، احنا لو جبنا شوية بيتادين اللي بنحطه على الجروح في البيت، وبعدين حطيناه على سامبل مثلا وتاكل لقمة عيش او لقمة فينو، هتدي اسرع نتيجة طبعا. هنبص نلاقي اللون البراون بتاع البيتادين اتحول لدارك بلو، كحلي غامق زي ما انتم شايفين في الصور كده. دي كانت تيست تيوب طبعا من شغلنا في المعمل. عبارة عن ايه؟ ستارش تحت اهي، وخفيناها بشوية مية وحطينا عليها فيو دروبس من الايودين سولوشن، ودت طبعا زي ما احنا شايفين كده اللون اللي هو الدارك بلو. هنا بيقول لي ان لون البيتادين، الايودين سولوشن عبارة عن اورنج براون او براونش اورنج. لما نيجي نحطه على بيس اوف بوتيتو هيبتدي اللون يتحول، لان البوتيتو طبعا rich in starch. هنا في التجربة بيقارن ما بين different food samples زي الصويا بين، زي الماكروني، زي الويت، زي الشوجر، زي الجرين ابل، زي الكارت، وبيحط few drops على pieces منها. ممكن يعمل لها grinding او يسيبها كده. بيلاقي ان في samples rich in starch زي الباستا والمكرونة والويت، وفي حاجات have a little amount of starch زي الصويا بين والكارت، وفي samples don't contain starch زي الشوجر والجرين ابل. وده فيديو يوضح لنا طبعا التست بتعمل ازاي. Tincture of iodine, a slice of potato, a biscuit, a slice of carrot, bread, a piece of cheese. Put some drops of tincture of iodine on the foodstuffs. طبعا يا شباب، انتوا شايفين هنا حتة التوست أسرع نتيجة. كل ما كان الحاجة مختلفة عن خلقة ربنا، وكل ما كان تدخل الإنسان فيها أكتر، كل ما كانت مضرة أكتر. طبعا هنا هي very rich in starch، لأن عملوا يعني الطحن الفظيع بتاع القمح دوت بيخرج كمية النشا منه كتيرة جدا، وشوية حاجات كمان بروتينز بتبقى مضرة، ما هياش كويسة يعني. The tincture of iodine reacts with starch and becomes dark blue. حتى الكاروت برضو أخد وقت، بس ادى في الآخر dark Cheese blue. does not contain starch. طبعا. تمام. شوية أسئلة بقى، وندخل على أسئلة بنك المعرفة كمان، على which is known as malt sugar. هيكون مين؟ شاطرين من اسمه maltose. All the following carbohydrates are soluble in water except مين بيدوب في الووتر ما عدا مين؟ glycogen ولا السكروز ولا جلوكوز ولا فركتوز؟ طبعا دول كلهم ايه؟ ده فركتوز وجلوكوز مونوساكرايدز، بتدوب ولا لأ؟ سيمبل بتدوب. سكروز دايساكرايد، بيدوب ولا لأ؟ اهو سيمبل يبقى بيدوب.
مين عندنا هنا؟ جلايكوجين اللي هو thousands من molecules بتاعة الجلوكوز وهايلي برانشد. ده طبعا animal starch ما بيدوبش. يبقى مين الإجابة الصح except glycogen. When two molecules of glucose are combined together, a molecule of A. two molecules من الجلوكوز. فاكرين كان مين اللي بيتهضم النشا ويخرج من الماوس من السليفرا مايليز؟ المالتوز. اوكي. طيب بعد كده from the examples of disaccharides. ايه الاكزامبلز من الدايساكرايدز؟ الجلوكوز اللي هو only one molecule اللي هو مونوساكرايد. طبعا لا. الفركتوز ما هو برضو مونوساكرايد. الجلاكتوز ما هو مونوساكرايد برضو. امال مين؟ السكروز اللي هو one molecule من الجلوكوز plus one molecule من الفركتوز. طيب which of the following isn't a polysaccharide؟ ونركز يا جماعة في التركات اللي في السؤال زي except و is not و is معرفش ايه و example لايه. مهمة جدا جدا جدا. ايه بقى اللي مش polysaccharide هنا؟ طبعا ستارش بولي، جلايكوجين بولي، سيلولوز بولي، انما مين؟ سكروز داي. يبقى هو ده الاكسبشن. الدياجرام دوت shows a part of a starch molecule. ده part جزء من starch molecule. طيب which diagram shows this molecule after it has been completely digested؟ خدوا بالكم completely digested يعني عدى من الماوث والانتستين وداخل فين؟ على البلاد ستريم. يبقى single molecules او monosaccharides او glucose molecules. يبقى ايه الاختيار letter D. طيب the sugars that are responsible for energy production process inside the cells of living organism. sugars that are responsible for energy production. مين؟ هل المونوساكرايدز؟ هل الدايساكرايدز؟ هل الكومبلكس شوجرز؟ هل السيمبل شوجرز؟ مين؟ طب ما السيمبل، حد هيقول لي السيمبل طبعا. طب ما السيمبل فيها المونو وفيها الداي. هي الداي برضو تنفع دايركت سورس وانستنت سورس للانرجي؟ لا. امال مين؟ مونوساكرايدز. ومين اشهرهم؟ الجلوكوز. طيب from the examples of polysaccharides. example للبوليساكرايد طبعا السليلوز اول حاجه اهو. السكروز ده داي، مالتوز داي، لاكتوز دايساكرايد. glycogen consists of ايه molecules؟ احنا متفقين اي كومبلكس شوجر بيتكون اساسي من جلوكوز. ريبيتيشنز بقى باي عدد احنا عايزينه. طب بندكت reagent. بندكت احنا نسبناه لمكتشفه is used for detecting ايه؟ جلوكوز ولا سكروز ولا ستارش ولا سيلولوز؟ فاكرين لما قلت لكم reducing sugar reducing monosaccharide اللي هو الجلوكوز. تمام. طيب a controlled experiment is one in which ايه بقى؟ دي اسئله يا جماعه موجوده على الكويز بانك او الكويز لاين بتاعي، واللينك بتبقى موجوده مع الطلبه بتاعتي بس. وده example للأسئلة المتوفرة، ودي طبعا أسئلة خارج الصندوق ومن ريفرنس محترمة يعني، مش من تأليف ومش من الخيال، حاجات عالمية بس طبعا بتخاطب التفكير أكتر. ده مناسبة لنظام التقييم الحديث. ايه هو الكنترول؟ ايه هي الكنترولد اكسبيرمنت؟ عبارة عن ايه؟ there are at least two groups. لازم يبقى في two groups one of which doesn't receive experimental treatment. عشان كده بنحط distilled water. يبقى في جروب للإكسبيرمنت وفي جروب تاني للكنترول doesn't receive the treatment. Which of the following isn't considered to be a weak molecular interaction? weak molecular interaction ايه؟ هنلاقي covalent bond. الcovalent bond مش دي مهمة ورابطة قوية واحنا متفقين؟ خلاص. طيب a complexity and variety of organic molecules is due to ايه بقى؟ الorganic molecules عندها complexity و variety. ليه؟ علشان خاطر الchemical versatility of carbon atoms. قلنا هي اللي العلماء قالوا هنبدل بمين؟ بالسيليكون. انما لا،
الكربون عشان خاطر الفوتوسينثيسيس واحنا متفقين، وهو عنده إمكانية رهيبة إنه يعمل روابط كيميائية سواء دبل بوند أو سنجل بوند، وهنتكلم بعد كده في الليبيدز عن موضوع الدبل بوند والسنجل بوند دي. Which of the following statement best describes the carbon atom present in a seed-eating bird? Seed-eating bird بقى ant-eating animal, fish-eating dolphin, whatever، هو كائن حي. ماشي الكلام. They were incorporated into organic molecules by plants. They were processed into sugars through photosynthesis and they are ultimately derived from carbon dioxide. ليه؟ انا مش قلت فيش وقلت دولفين وقلت الله، امال الفيش دي اكلت ايه؟ مش اكلت بلانكتونز واكلت الجي واكلت نباتات مائيه وحاجات زي ما كلها بتعمل photosynthesis. يبقى الاساس بتاعي سواء في البحر او في اللاند واحد، لازم يحصل فوتوسينثيسيس، لازم يحصل كربون سايكل، لازم يحصل فيكسيشن للكربون دايوكسيد خلال الكربون سايكل. لإيه؟ وينقل الطاقة من جلوكوز لستارش لجلايكوجين لجلوكوز تاني لميتوكوندريا تكسر وتطلع الانرجي دي. What is the chemical reaction mechanism by which cells make polymers from monomers؟ عن طريق الايه؟ dehydration reaction. تمام. تعالوا بقى نشوف موضوع بنك المعرفة. هتلاقوا بنك المعرفة هنا structure of carbohydrates، ندخل عليه ان شاء الله لما نستلم التابلتس بتاعتنا. ندخل على student book الاول في المادة بتاعتنا كده، ندخل على student book من الليسون الاولاني، نبتدي نقرا الليسون من الكتاب، وبعدين additional content هنلاقي الكوريكولم توبيك بتاعنا اللي هو structure of carbohydrates، وهنلاقي فيه حاجات كتيرة جدا. تعالوا بقى نشوف حاجة تانية هنا في بنك المعرفة. طبعا بريتانيكا هي اللي عاملة الكونتنت اللي فات دوت، انما هنا ديزاين ميت، ده ديزاين ميت، ده اللوجو بتاعه. فهندخل هنا على الجزئية بتاعة الكربوهيدراتس المتقدمة من ديزاين ميت. طبعا بنقول هم مقدمين الفيديو بيتكلم على ايه؟ explore the structure of carbohydrates which are the most important source of energy، وحاطط تكست، يعني اللي مش هيسمع انجليش كويس يقدر يزور التكست، اللي عنده مشكلة يقدر يترجم للعربي. وهندخل احنا بقى هنا ايه اللي انا عايزاه؟ الكويز. تمام. دي اسئله بقى متنوعه يا جماعه بالنظام الجديد بناء طبعا على التكست او الفيديو اللي احنا شفناه. زي ما انتم شايفين هنا في تايمر، وهنا كويستشن والاتمت والسكيبد، وهيدينا بقى هنا في 8 اسئله هنشوف هنجاوبهم ازاي. بيقول لي starch and sugar are the major sources of A in our diet. proteins ولا vitamins ولا carbohydrates ولا none of the above؟ طبعا الكربوهيدراتس. وكده علمني ان انا خلصت السؤال الاولاني، ودي تقريبا شكل الامتحان الفاينل بتاعكم يعني. A carbohydrate molecule is made of carbon, hydrogen and ايه؟ طبعا oxygen. طيب monosaccharide is a carbohydrate، هل simple هل complex هل اتنين مع بعض؟ طبعا simple. simple sugar is a form of carbohydrate. simple sugar monosaccharide ولا disaccharide ولا trisaccharide ولا none of the above؟ simple sugar is a form of monosaccharide ممكن ودايساكرايد ممكن. طيب تعالوا هنشوف احنا الإجابة بتاعته عاملة ازاي. C6H12O6 is the molecular formula of طبعا glucose. Sucrose and maltose are examples of disaccharides. Several simple sugars join together to form a large molecule called polysaccharide. Plant cell contains cellulose and starch, which are disaccharides ولا طبعا polysaccharides. تعالوا كده نعمل submit ونشوف احنا اجابتنا طلعت ايه. طلعت تمام. الأسئلة عددها 8، احنا ما فوتناش ولا سؤال. سكور بتاعنا full correct 8 والincorrect 0. مش هعمل ريفيو لأن كل الإجابات صحيحة. لو في إجابة غلط بيعمل لي ايه؟ بيحط لي بيصحح لي الإجابة ويقول لي الريزن بتاعها، وهنا حتى كاتب الريزن بتاع الاختيار. تعالوا على السؤال اللي احنا وقفنا عليه شوية اللي هو بتاع المونوساكرايد. simple sugar is a form of carbohydrate
monosaccharides are simple carbohydrate sugars whereas disaccharides are complex carbohydrate sugar. اما الدايسكرايد حاسبينها من الايه، من الكومبلكس، بس طبعا هي the simple form simplest form اللي هي المونوساكرايد. تمام يا جماعة، اتمنى تكونوا استفدتوا وشكرا ليكم، واشوفكم ان شاء الله في السيشن الجديدة عن الليبيدز. استنوني وبالتوفيق.